السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كما العادة فيديو حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني cosmétique Viva Beauty. ان شاء الله برك تكون تفرج في ال vlog تاع اليوم وان شاء الله يعجبها ويعجبكم اكيد ان شاء الله. راه فيه les crèmes كيما تشوفوا écran total، راه فيهم تاني les parfums، les coffrets كيما هكا. شوفوا حاجة top واكيد promotion دايما حاضره عند محل Viva Beauty. Bon البنات، les crèmes، les shampoings، les déodorants، maquillage، كل شيء حاضر وبالشرح ومع الاسعار اكيد. بالنسبة للاخوات اللي طلبوني على Enzo، même اللي طلبتني على lisseur، حاجة مليحة، تكاملوا معايا ال vlog غادي يعجبكم ان شاء الله باذن الله. بالنسبة للمحل اللي راه عنده تخفيضات وايضا راه جاي في طريق السيس البنات، تدخلوا صفحتهم على انستغرام ولا على الفيسبوك parce que عندهم التوصيل لجميع الولايات، وكل مرة يدير تخفيضات ما شاء الله تبارك الرحمن. L'essentiel بالنسبة لهذا المحل راه جاي في طريق السيس. هنا راني في طريق السيس مارافال تحت طريق تاع البي. هنايا اختينا ديزاد هايلا، ومنا تطلعوا تروحوا عند بوتيك ابراهيم، تطلعوا عند بوتيك رحاب وعند محل وليمة. ça y est، هنا عند cosmétique Viva Beauty حسب طلب مشتركة معنا في القناة. دخل منا احسن، عندهم منا باب. شوفوا البنات، عندهم باب منا تدخلوا، وكاين باب منا. وعندهم باب منا خواتاتي. ça y est، سمحوا لي وليدكم بصباعي هكا. حبيباتي فرجة ممتعة، أحبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. إن شاء الله تفضلوا معايا. بسم الله. شوفوا معايا خواتاتي شنو نبدو وفاش نبدا. باش نبدا ب côté تاع ماكياج احسن، نروحو جهة تاع ماكياج مادام خاوي. واه نبدو بسم الله. نبدو اختي. كاين des récits كيما les récits تاع روبيروس، فيهم كيما tropicaux، كاين normal هذا اللي جاي waterproof. هذا هودي شوية parce que غادي تبالي. شوف لا هوديه معليش في يدك، هوديه هنا تحت. كاين هذا الموديل تاع tropicaux يجي فيه 4 موديل 5 موديل، هادو كاع يديروا volume يطلعوا. هذه بغات دير حافة غاديتي. هذا روبيروز، هذا روبيروز waterproof و même يطلع très très bien. في الروبيروز كاين 3 موديل، هذا 3 موديل اللي يجي فيه ال ricil en même temps eyeliner. ها هي مليحة. ايلينر منا فيه 3 موديل. ال ricil وراه، ال ricil راه منا تحت. Très bien، والله حاجة مليحة. شحال هادو الساعة تاعهم؟ كل واحد وكيش يبدو من 45000 حتى 50000. هذا اللي فيه ricil و eyeliner شحال؟ هذا 60 60000، وهذا 45، هذا 50. الله يعطيك الخير صحيتي. Bon هادو اللي ملاح. كاين بزاف، انا نحكم لك ب les marques ونهاولك. صح، نبدو بحاجة مليحة، عطيني الحاجة هذه شوية شوية باش ما نطولوش. هما اللي شوفوا les marques ما شاء الله، ما كاش واحد ولا زوج. دوك من بعد نوخروا ونوري لكم غاية باش الاخت ما تبانش وانا ثاني ما نبانش هنايا parce que منا رانا. كاين هاد 3 موديل، كاين هادو 4 موديل اللي بزاف حنا كاع نعرفو هذا. هذا كاع يبغوهم الشعب تاعنا. او même هذا نور بيوتي، هادو تاع KMS، هذا Maxi Volume بزاف يبغوه ونموري. كاين هادو deux modèles اللي دخلوا جدد، هو في ال bleu وال marron، لا نحوسو بزاف les ricils تاع ال bleu noir. شحال هادو؟ 25. 25000 صحيت. هادو هما كاع les ricils. وهادو اللي منا ماشي 25000، هادو اللي هضرنا عليهم غير ال bleu وال marron 25000. هادو يبدو من 15000 حتى 35. 35000 صحيت. تشوفوا من الخيرات ما شاء الله، غير باش الاخت ما تبانش. بزاف les modèles، كاين les modèles من 3D 4D، كاين تاع ثاني هادو les modèles تاع ديور، كاين Fit Me. في ال Fit Me كاين deux modèles، كاين اللي يدير eyeliner blanc، كاين اللي يدير eyeliner noir. وهادو كاع les modèles كيما روبيروس. تاع روبيروس عندهم des eyeliners magnifiques، انا يعجبوني les eyeliners تاع روبيروس. نوريكم كيف texture صح. جاي noir و même temps waterproof، يجي في ال feutre وفي الريشة. شحال هذا؟ Ruby Rose، Ruby Rose يبدا من ال prix تاعه 40,000. 40,000. Maximum تاعه هو 60,000. صحيتي. Oui. وهادو تاع 3D؟ 3D 30,000، وكاين وداخل موديل تاع 25,000 في 3D، يجي فيه الطابع. تكون الشيرات موديل، ها voilà، نحوسو عليه هذا الموديل. ايوا هذا c'est vrai، هذا شباب، هذا جربته هنايا. Surtout اللي ما يعرفش يطرس موديل. هذا جربته ما شاء الله. Voilà، عاد جديد. تطبعي وترسمي à l'aise ال eyeliner تاعك، تعاودي تكحليه كيما تبغي، هي وراكي ترسمي à l'aise. كاع les eyeliners واش كان عندنا، كاين بزاف les modèles. هذا شحال راكم دايرين؟ هذا 25 حنا دايرين. 25. Oui. صحيت. الا البنات راه كاين شحال من موديل، روحوا حاجة واحدة اخرى عاود. شحال هذا تاع ديما؟ هذا شحال راه؟ 15 ولا طلع؟ 35. 35. حبيبتي هادو الشابه. هادو كاين des primers، des primers كاين شحال من موديل، كاين من ال volume يدير 80,000، فرفشه اللي بزاف اللي يحوسوا عليه يدير 150,000. علاه يحوسوا عليه؟ فرفشه une marque vraiment شابه، و en même temps جاي texture تاعه يلصق صغي، la base تاعه vraiment شابه، ما تخليش ال fond de teint يدخل في ال corps، المسامات يتبلعوا très très bien. هذا la peau كاع les types؟ كاع la peau sèche. هذا مانيش عارفه، سمعت بلي هذا la peau ناشفة ليشن ولا لا؟ واه، parce que هذا يجي شوية مزيت. هذا يومين وانا نقرا باش جيت عندك، باش نعرفش نسقسي. هذا جاي hydratant عليها pour le visage. وقال لك مليح هذا، مش عارفه. والله كاين حتى في Fit Me في هذا الموديل. صح، هذا شحال شابه؟ حتى 20,000. 20,000. وفرفشه؟ 150,000 parce que c'est l'origine، c'est logique. كاين تاع volume اللي بزاف يحوسوا عليه في كاع les marques تاعه، بزاف شابين في ال fond de teint، جاي très couvrant، يديروا به العرايس لا لاخر. وهذا ال primer صح. Volume شحال ال fond de teint؟ 165. يدرك. Très couvrant. ياك؟ هما قلت لي العرايس وصحاب الماكياج وكاع تخدم به، تخدم volume. مليحه. صح، ال fond de teint حاجة خفيفة ماشي ثقيله. حاجة خفيفه، عندنا بزاف des modèles، عندنا خفيف، عندنا في L'Oréal Infaillible، عندي في Healthy Mix ثاني جاي vraiment خفيف، ماشي حاجة couvrant حتى لتم. عندي ثاني في Kiko. Kiko شحال؟ Kiko يبدا من 90,000 حتى 100,000. كيفاه من 90,000 حتى 100,000؟ كاين deux arrivages. ياه. Oui، كاين arrivage يجي très très couvrant، وكاين arrivage شوية شويه. لا، ماشي هذاك ال couvrant حتى لتم. كاين اللي يدرك غايه، كاين اللي شوية شويه، ياك اختي؟ كاين هذاك تاع Ruby Rose اللي بزاف حوسوا عليه. كاين Ruby Rose، كاين في la peau grasse et la peau sèche. هذا fond de teint نهضروا عليه. هذا يجي très couvrant. يدرك. يدرك très très bien. Ruby Rose، Ruby Rose les prix تاعهم تختلف خطرات، كيما هذا 55 كان يوصل حتى 85. كامله. كاين هذا ثاني كنوت، جاي خفيف وحاجه ماشي هذيك اللي تغام ال visage مع الصيف وكاع، خاصنا حاجة خفيفه. هذا c'est 45,000، اللي كان يدير 90,000 حنا نديروه 45,000. كاين BB crème في Huda Beauty، عندي هذا vrai couvrant، هذا vrai. BB crème Huda Beauty شحال؟ 50. وعندي هذا très couvrant، بصح يجي فيه غير ال blanc، يجي فيه غير البيضات سيدو. هذا الموديل Make Up For Ever، هذا très couvrant vrai شباب. شحال؟ هذا يدير 90,000. 90,000. كاين هذا الموديل اللي ما تبغيش حاجة بزاف، حاجة تاع fond de teint ما تبغيهاش، ما تبغيش حاجة بزاف couvrant، تبغي حاجة خفيفه. هذا اش كيجي blanc، بصح تشوفي حاجة هذا يولي la couleur تاع la teinte تاعك exacte، ماشي كيما الاخر. هي شي فايده تاع هذا ملي ديرة هما؟ هذا خفيف حاجة الاولى، و même temps شوفي la différence بين يديه هنا وهنا، وتجيك نيشان حساب la teinte تاعك. حاجة تبغي حاجة خفيفة و même temps ما تبانش fond de teint. مليحه. Oui، وما تبغيش خطرات وحدي، كاين quelques filles ما يبغوش يهربوا على la teinte تاع ال visage. تاعهم. Oui، c'est pour ça يبغوا حاجة خفيفه. كاين هذا، كاين Huda Beauty، كاين Sephora حاجة شابه، Too Faced، L'Oréal، Fit Me، هادو كاع حاجة شابه في صحيت. روحوا هنايا. Anti-cernes. Les anti-cernes عندي في Multi Mix تاني شباب وجاي couvrant شويه. هذا 45. 45، oui. وحاجه لا يبغوا الشيرات، حاجة couvrante بزاف. واه، درك. كاين volume، انا قلت لكم volume جاي très couvrant. ها نعطيكم exemple في ال anti-cernes تاعهم. ديري فوق الينا باش نشوفوا. OK. باش يبين كاين اللي تكون زرقاء بسلامتها. شفتوا بلي بزاف. كان كاين زوج خطوط تاع الينا. كاين noir، كاين transparent، كاين marron. ماشي بيه حتى تما، malgré eyeliner جاي noir حتى تما. شوفي كي couvrant، هذا c'est un numéro. واه، c'est vrai. Très couvrant، volume، ما تخافيش منه. صحيتي، هذا شحال؟ Volume 88، تلقايه بين 80 95 maximum تاعه. صحيتي، الله يحفظك. Bon. ولا ال pot تاعه، نوريكم ال marron. هما c'est vrai شوي يحسبوهم clair، بصح هو لا، هو Foncé. Foncé. واحد يعرف كي يدير وصاي. Oui، هو يحسبوهم كلير. شحال ال prix تاعهم؟ هادو يبدو من 80 85، كاين 75 الف في كيكو، هذا هو les prix تاعهم. كاين تانيك la teinte تاع الحواجب، كاين noir، كاين ال marron foncé، ماشي foncé، c'est marron nature تاع الحواجب exact. والصباغه شحال؟ الصباغه تبدا من 130 حتى هذا من في الجنب. حتى 85. 85. البنات، fixateurs دروك غادي نتكلموا عليهم. في fixateur كاين هذا تاع ايمي بيوتي، انا utiliser بزاف هذا ال rose، ما كيف كيف انا بغي ال rose، هذا يفيكسي الماكياج، ديري avant. انت انا تبغي ال rose؟ انا نبغي les couleurs ال rose. اه صح، انا قلت بالك فيها السر. Non، انا نبغي les couleurs ال rose. يفيكسي، انا نديره avant ما نماكيي و après ما نماكيي، la vérité يشد لي كاع النهار. مكياج. Oui، كاع النهار، ماشي انا ماكيي غير في المناسبات. واه، عندك الصح. كاين تانك ايفر بيوتي، تانك شباب، كاين بزاف des marques، كاين هذا، كاين هذا، هذا فيتمي، كاين هيلتي ميكس، هادو كاع des marques اللي ملاح في ال fixateur visage. صحيت اختي. كاين حتى في تاع فرفشه، mais dommage حنا مازال ما دخلناه. ما عليناش، كيما هادو شحال السعر تاعهم تكلمنا؟ هادو يبدو من 55، هذا 55، هذا 45، 65 maximum، maximum تاعهم هي 105. الله يحفظك. شنو نروحو نديرو تاني دروك؟ Bon، غادي نتكلمو دروك على les palettes. البنات، يلا تفضلي، بسم الله. Les palettes كاين شحال من موديل، كاين des palettes contour كيما هاك، كاين des palettes contour، بصح هادو des palettes contour poudre، ماشي liquide، ماشي liquide. كاين هكا هكا هكا، كاين des palettes منا عندنا غير nude، كاع les couleurs nude من الفوق للتحت، هادو كاع غير nude. وعندنا l'autre côté فيه les couleurs اللي فيهم ال highlight وكاع. كاين نروحو لكم les palettes تاع الكتاب اللي يدوهم بزاف les professionnels، en même temps يدوهم صحاب العرايس، العروسة كاع تبغي حاجة شابه، حاجة فيها كاع les couleurs. كاين كيما هكا، هذا فيه ال blush، هادي les couleurs اللي كاين، جاي très pigmenté. هذا راه البوم. Oui، album. والله العظيم. كاين ال highlight فيها. اي، highlighter فيها مليحه. Oui، وها داك les couleurs اخرين. وهادو شحال prix تاعهم؟ 300، 330. فيها شحال من موديل، شحال من couleur، كل موديل فيها couleur وداك. عندنا تاني هادو. صغار عليهم. صغار شوية عليهم، تبغي حاجة غير صغيرة تاع sac ولا تاع حاجة خفيفه. هادو فيهم كل وحده couleur ساعه. نوريكم الموف، يعني تبغي بزاف couleur فيها nude وفيها شوية صراحة مسمقين. صحيت اختي. هادو 110. شكرا. كاين حتى les palettes تاع شيكلام، اللي حوس على les palettes تاع شيكلام. مليحه. شيكلام هي marque شابه وبزاف يعرفوا يحوسوا عليهم. صحيت، وشحال ال prix تاعهم؟ كل وحده prix تاعها، كيما هادي 120 تاع شيكلام. صافي، كاينه عند الصغيرة الكبيرة ولا كيفاه؟ عندي 3 موديل. عندي هادي ثاني دير 165، و la petite دير 90. شكرا. صحيح، كل واحد كيما كاين في ال site. وهادو الصغيرات هادو؟ هادو c'est هادو ملاح ولا؟ واه، 40. هادو كاين يبغوا غير couleur غير nude، غير rose. حاجة خفيفة وتديها كيما قلتي في صاكات وخدامه ولا. هادو شا هادو ثاني؟ هذه ثاني palette contour و highlight en même temps. فيها deuxième côté اللي فيه les palettes، فيهم ال brillant، فيهم ال highlight، فيهم les couleurs اللي يحوسوا عليهم في العراس presque. كاينه هذه اللي فيها palette brillant وحدها، كاينه هذه مخلطه فيها brillant كاع، كاين كاع. السعر تاعهم من الى هكا؟ Minimum يبدو من 90,000 حتى 150 mille maximum سوا. ياك، صح. Bon، وين نروحو دروك؟ هادو les modèles جايين، هذا صيف، هذا تاع مناسبات، عرس، عندها كاش ملاك. كاين هكا في الغوج عروسه. Modèle simple. تهدر. كاين هادو les modèles يجيو simples en même temps nude، كاين كاع les couleurs يجيو mat. هادو les modèles. هادو شحال ال simple؟ ال simple يديروا 65. وهادو دخلتوهم جدد شحال؟ هادو 95. 95. هادو اليوم دخلوهم البنات. كاين كل واحد يبغي تاعه، فهمتي؟ كاين ثاني هادو يجيو فيه هاد 4 pièces، هادو 80 mille. كل واحد وكيش les modèles سوا. كاين هكا اللي يبغوا حاجة over، كاين هادو اللي يجو transparents، اللي يبغوا حاجة transparente. كاين هادو les modèles. Transparent شحال؟ Transparent كاين كل واحد ال prix تاعه. هذا 25 صح. مرحبا بكم. كاين هكا هادو les promotions اللي دايرينهم في les primers. Les primers تاع Eve Beauty اللي يديروا 45، 65، حنا نبيعوهم ب 12. كاين هذا يجي شكل سيروم، كاين هذا هيتينيك، كاين 3D، كاين Fit Me، كاين هذا ثاني. هادو كاع راهم 12 mille وما حاجة شابه. حتى هادو primer؟ Oui، c'est un primer. كاع اللي يبغي يقرا la date تكمل فيهم حتى 2026. Les rouges à lèvres كاع les couleurs، كاع les modèles يديروا 35، 45، دروك حنا دايرينهم ب 12. هادو كاع les modèles حاجة vraiment زعما شابه. كاين تاني هادو تاع Yves Rocher، l'original. كاين هادو deux modèles، انا دايرينهم 35. Oui، كاين les ricils كيما BFL اللي بزاف اللي يحوسوا عليه، هذاك حنا نبيعوه 5 12. كاع les ricils 12، يدي 35، 45. واه، هادو. دروك الشيرات، رانا في الجهة تاع اللي كاع نعرفوها الكورسي. هنايا راهي هنا للوحدة 25 mille، كل وحده وال qualité تاعها bien sûr. هذه 25 mille، هذه هنايا 20 mille، هذه ثاني 20 mille. هكا هكا هنايا عندنا les lingettes. هذه 3 pièces صغار 10 mille، راهي برومو، راهي برومو. كاين عندك ثاني من الكبار les lingettes، normalement راهمش disponibles pour le moment. وعندك هادو ثاني lingettes 20 mille، 4 20 mille، راهم شابين. Très bien، الله يحفظك. صحيتي، بارك الله فيك. دروك شريت هادو ليها روايح، راهم promotion 45 mille. هادو كاع les qualités من واي واي كوكي، كاع les qualités، Lacoste، homme و femme. واه، les gels douche تاع 20 mille شابين بزاف. ها ولا عندك، ها ولي ال vanille، fraise، كاع كاينين وخوخ. هادو تاع 20 mille. عندك الريحة هنايا تاني راهي برومو من 25 mille. رجال. واه، homme و femme، 25 mille، 20 mille، كل وحده وال prix تاعها. عندك هاي les shampoings Venus 14 mille، وها دروك راهي برومو 13 mille. عندك تاني جبنه غاليه. هذا الرفيق الدائم وحبيب الدائم. هذا هو، هذا هو. موتوا. هذا هو la meilleure. كاع les shampoings اختي تاعي هذا. نيشان، واه. عندك تاني غالية جبناها غاليه. Bien sûr، اللي ما يعرفش غاليه. كيما قلتي. هذه 300 للوحده، واه، 300 واه، مليحه. هادو des highlights. عندكم correcteur؟ Correcteur لا. كمل ولا ما تجيبوش؟ كملنا. كملكم. هذا الشهر. هذا brillant. كاين يتحوس تكون حاجة liquide، ما تكونش حاجة بود. عندي في هذا الموديل. نوريكم حاجة شابه الشيرات، انا تعجبني. كاين هاكا، كاين موديل اخر واش هما. هذا هو. شوفوا البنات هشام. نروحو في ال côté تاع ال lisseur، كاين ايزو la marque المعروفة وفيها la petit prix تاعها، زعما يناسب كاع الناس. كاين ايزو يبدا من 5000 دينار حتى 10 50، 12 50، c'est-à-dire كل واحد وكيش، كل واحد les prix تاعه. Différence تاع ال prix، كاين يجي فيه زوج، كاين يجي فيه 3 تاع lisseur، كاين يجي فيه مشطه و lisseur، كيما هذا يجي فيه lisseur وهذيك اللي دير wavy. كاين ثاني lisseur تاع wavy، ça veut dire تدوره كيما نقولوا حنا الشعر. هو مدرج. واه يجي. Oui، وكاين هذا تاع انزو تاع باربي، يجيبو صراحة rose و باربي. هذه دي من 6000 حتى ل 8000 نبداو les prix تاعها. انزو كاين شحال من موديل، عندنا حتى الموديل انزو اللي يجي فيه lisseur و séchoir و boucleur. كيما هذا 600، هذا نيشان ولا شحال؟ لا ما نشوف نيشان. 600، 600. صح، كيما lisseur وين هو اللي مليح، la marque مليحه؟ نعطيك بالتدريج من تحت وطلعي. كاين انزو professionnel، كاين ريميكتون، وكاين بابيليز. La meilleure marque هي بابيليز. Lisseur هذا تاع professionnel، باش الشيرة تشوف professionnel، راه يدير 6000 دينار، حاجة ثاني مليحة en même temps بال vapo. L'évaporation. مليح بال ما يحرقش الشعر. فيه normalement يديروا له السيروم ولا مانيش عارفه. فيه الماء. Voilà. Tuyau تاعه تاع الماء ديال 6000 دينار، حاجة vraiment. نروحو ريميكتون اللي بزاف ما يعرفوش la différence بين ال copie و l'origine، دوك نوريه لكم. ريميكتون حنا هو يدير 12، mais حنا دايرينه remise تاع يدير 10 50. هذا c'est un copie، copie يجي كارت ماشي كرتون. En plus ما يجيش من الداخل هذيك القافزة تاعه اللي يحط فيها. شوفي la couleur تاعها كيجي، en plus شوفي la différence. شوفي هذه من الداخل ما كي دايرة. صحيت. نوريوهم l'origine، نشوفهم كي دايرة، كيجي داير كسبته كي دايرة. هنايا تجي غليظه، كي توشيها تحسي بلي كتبه. يجي كرتون ما يجيش كعب. حلوة لكم الداخل وشوفوا صابيت. صحيت. شوفوا يجي. يجي مقلش. في هذه هاولا كي جيب la pochette تاعه وراقي. ما شاء الله. يجي حتى emballé، كيجي emballé. تدراهم ما يكذبوش مالا. ما حاجة كيف utiliser ما تخافيش منها. عندك الصح، نعاونك. بيديس هي la meilleure qualité، مور هي la meilleure، هي دائما تكاسي الاولى. كاين هذوك deux modèles، كاين lisseur تاع يدير 1450، يجي فيه lisseur واحد، هادو جوج راهم منه تاع 1450، والثالث هذاك يدير، هذاك الثالث يدير 1650. علاه يدير 1650؟ Parce que فيه lisseur يجي en vapeur، le même كيما هذاك، ويجي فيه un lisseur، mini lisseur، ها بالك mini lisseur راكم تشوفوا فيه mini lisseur. En plus زيدوهم un offre تاع brume l'original gratuit. Voilà، original gratuit اللي يدير 2400 حتى 3000، هذا حنا نزيدوهم gratuit، c'est راهي غادي تربح ال mini lisseur وهذا. صحيتي الحق. بعدين نروحو في ال dégradation تاع تبغي بابيليس، ما عندكش قدره تاع 16 18، كاين تاع 9000 دينار، كاين minimum تاع 16، تاع 6000 دينار. هذا اللي utiliser على شعرك مشمخ normal، هذا normalement 9000 دينار، لا هذا 700 دينار. يجي فيه الغوج، يجي فيه ال jaune، ها هو ال jaune، ويجي فيه ال bleu، ها هو. هذا utiliser على الشعر مشمخ. شي la différence بين ال bleu وال jaune؟ حساب هنا شافيه، كاين فيه 22 ملم، هذا فيه 28 ملم، وال bleu حساب هو كيجي مخدوم، هذا ما كان mais هو la même، وهذا فيه 28 ملم ثاني. هذا تاع 700 دينار، تاع 700 الف. نروحو تاع 900 دينار، هذا تاع 950، بابيلي 5 professionnel، حاجة شابه تاع اللي ما عندهاش تاع 16 18، كاين من 7000 ل 9000. صحيتي. نروحو ال séchoir. ال séchoir ما شحالنا بزاف، بس غادي نكونسيو بحاجة. Pour les séchoirs عندنا، نبدا لكم حاجة الاولى راهي dommage مازال ما تدخل هذه السيمانة تاع Sonashi. Sonashi يبدا من 4800 حتى 4000 دينار. حاجة مليحة en même temps حاجة خفيفه، ما يبغيش حاجة professionnelle. انا واحدة من الناس عندي Sonashi utilise. مليحه. Oui، حاجة خفيفة وجاي خفيف وحامي en même temps. اي. و prix تاعها زعما raisonnable، ماشي حاجة professionnelle، ماشي حاجة جو مورا Elite. هذا Elite italien، couverture تاع ال packaging تاعها مخدومة هنا. هذا فيه 5000 واط وجاي حامي، وفيه deux têtes، فيه la tête normale تاع الششوار، فيه la tête تاع les boucles اللي يبغوا شعر bouclé. هذا يدير 750. هذيك اللي من هيشه هذا؟ هذا تاني c'est un séchoir. سيشوار. Oui، هذا séchoir modèle تاع ايطاليا. Non، ماشي جديد، بصح هذا الموديل ماشي بزاف utilisé. عليها ما شفتهاش انايا. Oui، هاكي صغير كيما يقول لك. هذا يدير 8800. 8800، ثاني مليح تاع الطليان هذا، الله يحفظك. كاين نروحو ل Babyliss. Babyliss يبدو من 1850 حتى ال professionnel 12. هذه ثاني نهضروا عليها بنات، هذه المشطه ثاني Enzo، هذه بزاف اللي شكروها والله اعلم، اللي جربوها يكتبوا لنا في les commentaires. Bon، تاع Enzo ال prix تاعها شحال راه هكا؟ حنا كان عندنا تاع 4500، ثمنتنا dommage يبدو من 6500. لا، 4500 تجي هكا vert، تجي هكا vert، تجي vert طويله. هذيك حنا كنا نبيعوها 4500 promotion، هي توصل حتى 6000، ال maximum تاعها 7000 دينار. صحيتي. هي مشطوط très très bien، بزاف شكروه la vérité يعني. بنات، هنايا بديتكم الجهه، الله الله، شنو نقول لكم، الروايح. غادي نبدو، شوفوا، غادي نبدو بحاجة مليحة اللي راها tendance، يارا. يارا بزاف اللي راهم يشكروها والله اعلم. يارا جاية basique en même temps sucrée. ياك؟ الحاجة اللي تفطن تعجب ال personne. كاين تاعك امارات العرب. امارات العرب شحال؟ خليك انت تشمي ريحتها وتعطينا الراي تاعك. امارات العرب. Oui، انا نموت عليها امارات العرب. ما شاء الله. sucrée، ما راهي basique، ما راهي هذيك اللي شغل تفطن. يا سيدي لي يارا، parce que امارات العرب déjà راني شامتها دروك. يارا يارا، parce que بزاف شفتهم يشكروها في بلاصه. لي sucrée انا تعجبني، بصح ماشي ديك ال sucrée اللي غام sucrée كديري تريحي. يارا عندي في deux modèles، عندي في هذا الموديل يجي orange، عندي هذاك الموديل يجي شوية كبير، هاي يدير ب 75. هي ماشي حاجة originale، بصح حاجة تقعد، حاجة مليحه. ثاني الريحة تبدل على حسب حساب الزيت تاع ال corps تاع البنادم. Des fois تديريها ريحه، انا كون نديرها ريحه نيشان. كاين Victoria's Secret اللي يحوسوا بزاف عليها العرايس. فيكتوريا كاين 3 modèles، فيكتوريا اللي بزاف يحوسوا عليها. كاين Good Girl، Good Girl معروف. Victoria's Secret شحال؟ Victoria's Secret من 80 هكا، حنا ال maximum تاعهم هما 80. Très bien. كاين تاني Good Girl بزاف. اميرة العرب ويارا ما هضرناش بزاف تاعها. قلت لك يديروا 75000. 75. Oui، ماشي حاجة originale، بصح حاجة vraiment زعما تقعد شميتيها تفطن. ال origine كاع غاليين، 450. 420. اه، مليحه 420. كنا خدينها promotion 380. شتي ولا مليحه. كاين Nivea، كاين اللي يبغوا هادو les parfums جو كيما راكو، كاين Dove. كاين اللي يبغي ريحه تاع النقا كيما نقولوا حنايا. شمي oui، انا تاع النقا. تعجبني. ياك؟ Gucci Flora، Gucci Flora جاية. هادي واه. حاجة Gucci Flora شابه بزاف، حاجة تاع صيف، حاجة خفيفه، ماشي هذيك اللي تغم. تجي موراها Evidence. Evidence انا vraiment تعجبني فيها. Evidence شحال؟ Evidence 50 mille حنا نديروها، فيها 3 modèles. Baccarat rouge جاية unisexe، homme ou femme، اللي بغيت شيها المسيو تاعها ولا اللي en même temps هي جاية deux. و Chanel؟ Chanel 5 50 mille، عندي فيها 3 موديل، هذا الاول والزاوج والثالث. عندي Coco Chanel. كاين ثاني 212، حاجة ثاني femme وشابه. My Way، حكينا على My Way، معروفه، حاجة vraiment شابه زعما، جاي un dupe تاع امينه العرب. امينه العرب c'est dupe تاع My Way. هو البنات، هنا راني في الجهة تاع les écrans total، غادي نبداو بسم الله. السلام عليكم. دروك غادي نبداو مع فينوس. فينوس هذه كاع les tons، عندك invisible وعندك teinté. Teinté كي تكون bien sûr fond de teint، invisible ما تكونش تبان على la peau، فهمتيني؟ La peau اللي تكون عندهم sensible ماذا بهم يديروا teinté، واه، parce que تناسبهم كاع les peaux، كيما نقولوا mélange. عندك السعر تاعها؟ السعر تاعها 30 38. 38، صحيت. عندك La Roche-Posay ثاني، عندك هذه vraiment شابه، كي هذه كي تاعها كي شغل زوج invisible. كيف كي لزوج كيف كيف؟ واه، لزوج invisible هذه. ديري زوج مع بعض ولا ديري غير وحده؟ لا، وحده. وحدة. وحده باش دير. صح. كاين هذا tube، هذه تجي خفيفه. والزوجة هذه، الزوجة normalement. هنا هذه شحال السعر تاعها؟ هذه واحد 100. 100، صحيت، نزيدو. عندك بيوليلا، هذه ثاني شابه بزاف، هذه فيها invisible و teinté. صح. هذه ثاني شابه، ال prix تاعها 80. 80. واه، هذه ثاني كاع les peaux. ياكي؟ واه، ما تخافيش منها، زعما ما تخافيش. بصح زعما اللي تعرفيها باللي الشمس Efficace. Efficace، وين هي اللي مليحة؟ هذه. ياكي. ميك وعندك فيشي، فيشي ميك وفيشي. هادو زوج. بعد كاين يجو بيوليلا. بعد كاين تجي روك، تجي فينوس. هادو هما. هادو شحال السعر تاعهم؟ ميك دي ولا كاين اللي يقول لها ميك، كاين اللي يقول لها ماك. هيا هادي دير 65. 65، وعندك هادي فيشي 100. كاع les peaux، mais bon ايوا هادو هما زعما. افين 100. افين، oui. 100. ثاني 100، ثاني فيها teinté و invisible. صح، والغوك؟ روك ثاني، هاي هادي مليحه. كاينه وحده اوري. Bronzant، شوفي، فيه vitamine E plus ال collagène و un savon en même temps، تقدري تابليكي comme un masque. مليحه. الا بغيتي ديري صابون تغسلي normal صابون الماء، sinon الا بغيتي ديريه ماسك تبازي على le savon، ما تكثريش الماء وتخليه في وجهك من 5 حتى 10 minutes، ولا ديري un petit massage وتغسلي. ومليح. بزاف بزاف. شحال هذا؟ 40. نكملوا هنا البنات، تفضلوا. شوفي هنا عندك les pommades original CeraVe، bien sûr ما كاينش اللي ما يعرفهاش. هذه كريم ثاني تاع البطاش في الحب في هذه. دوها في الليل هذه. Oui، هذه ال prix تاعها 100. صح، هذه la peau ناشفة مزيته؟ Oui. Mélange، صح. وعندكم original تاعها؟ Oui. نقولوها صباح مادامنا منا دعوه خاوية شويه، ايا بسم الله. هذا هو الجيل تاعها. ايه. جيل تاع CeraVe. وعندك هذا صغير، الكبير هذا يدير 450 original، والصغير تاعها يدير 290. صح، ولا هذا خضر وهذا زرق، كيفاه؟ هادي les différences، كاين اللي دايرين باش la peau sèche، كاين اللي دايرين زعما sensible sec، ودايرين mélange كاع le. اه واه. الخضر. عندك Ordinary، صح، نكملو في لك ثاني les soins هنايا. صحيت، الله يحفظك، c'est bon، واه شنو ندير؟ عندك ثاني اللي عندها les taches ما بغاوش يروحوا لها في كاع البلايص. تحرق ولا؟ واه، ثاني حرق، قال لك efficace بزاف. كي هذه ميلانو فري راهي promotion، هذه original راهي 120، اكسبيرمون ثاني قال لك l'effet تاعها يبدا من 10 jours، تبدا البلاصة تاعك. الزوج مع بعض خاصهم يشروهم ولا؟ لا، كل وحده. كل وحده وحده. وين هي اللي مليحه؟ وين هي؟ ميلانو فري. هي تاع الحرق ولا؟ تاع les taches، تاع les taches تاع الحب، تاع الكوليه هنايا، المرفق هنا، tout كاع في ال corps تاعك. تديريها. مليحه. مليحة بزاف كاع، ما تخافش منها، وهي و اكسبيغمونت، اكسبيغمونت ثاني واحدة اخرى هذه. هذه اكسبيغمونت ثاني قال لك l'effet تاعها، وقت وحده صاحبتي كانت دايرتها، قال لك 10 jours هكا تديريها اليوم وغدوه، فهمتي؟ ما تقطعيش. يوميا 10 ايام بالخوف، عاودي عين حلي عين. تبدا البلاصة تاع كي دايرة فيها تتقشر. مليحه. ماشي كيما l'effet تاع. كملوا منا. عندك دروك نروحوا ل crème hydratante. واه، يلا crème hydratante كيما دوت حاجه. عندك فيجي، عندك هذه. اللي دايرين هذا. كل البنات تاع الليل هذه وهذه، ولا هذه تاع الليل البنات وهادو زوج تاع النهار. وتاع النهار عندك la peau sensible ولا la peau sèche، وعندك ثاني جميع انواع البشرة يعني tout. صح. والسعر تاعهم؟ السعر تاعهم سعر مناسب 50000، تما شباب بزاف زعما efficace l'effet تاعها. عندك هي حاجة ثانية. ثاني هذه تبيض، انا كنصفي تبيض تصفي هذه CC crème. عندك médium باينة على حسب la peau، وعندك فاتح clair. صح. حلتنا جديدة ايفوري كاع اللي موسو عليها، ما كاينش اللي ما يبغيهاش. عندك هذه الحمراء هي la meilleure فيهم كاع، فيها ال rouge، ال rose، عندك هذه. والسعر تاعهم شحال؟ 120. 120. مليحة ومن بعد تقعد زعما عندك ثاني ايفولي هذه واحدة اخرى، même qualité mais واحدة اخرى. عندك في هذه تاع ال fleurs، في هذه تاع هذه واه. عندك ثاني هذه ماي واي جديدة شباب بزاف، السعر تاعها 100، مليحة بزاف. عندك ثاني يارا ماي واي اميره. يا انا صورتها لكم البنات اللي قلت لهم كم دايرهم 100. واه promotion. promotion ثلاثه. même هادو ثاني راهم promotion. صح. صح، 45 وحده. 45. صح. نتوما كم دايرين فيها ثلاثه؟ شاف فيها هذيك كاع اللي صورتها ما فيها بارفان تاعها، فيها مسك طهارة تاعها، فيها هذه le brume تاعها، فيها 4 pièces. كاين اللي فيها 4، كاين اللي فيها 2. فيها 3 pièces تما ماشي وال prix يتبدل. نزيدو نروحو منا هادو original قلتي لك هادو شابه. واه شابه. فيهم هنايا عندك fleur sauvage، هادي ثاني شابه، عندك مانغو، هادي last night، هادو كاع شابين. شابه فيهم هادي الروج. وهادو شحال؟ 100؟ تاعهم 125. 125. هادو الريحة تقعد ثاني. تقعد oui، هادو français bien sûr. عندك هذه Magic Dream، هذه تبيض، هذه ما تامنيش عقلك، هذه Magic سموها Magic Dream. هذه ال prix تاعها 115. ديريها في كاع ال corps تاعك. تبيض كاع؟ لا. واه تبيض واه. غير ديك الدقيقة ولا تبيض؟ لا، هذيك الدقيقة باش تخرجي ولا en même temps تصفيك باش من الشمس. شوفوا خواتاتي هنا les crèmes تاع bronzage، وقت البحر، وقت ال bronzage. غادي نبدو بسم الله، ايوا. نبدو عندك ب les bronzages bien sûr، نبدو ب Garnier وما ننسوش ثاني بزوز اطفال. عندك هذه نيفيا، ال prix تاعها 200، mais شابه بزاف efficace. عندك هذه، عندك دروك نروحو للكبار، عندك Garnier هذا دخل جديد شباب بزاف تاع عندك هذه Garnier تاع tube. عندك Vichy، Vichy هذه ثاني magnifique، هذه ثاني كريم اذا ça anti تاع bronzage، دير 350، mais شابه بزاف. ما شاء الله، c'est bon.